تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. هلا ما اعتقد الله الله الذي خلق فسوى. ايوه كده. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. يا سلام. سلم يا عيني يا عيني. وين مختصر؟ وين بدك تختصر؟ الله. نعم. هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. أحسنت بارك الله فيك. ونيسرك لليسرى. أحسنت يا حبيبي، أحسنت. جميل ما شاء الله. جميل بافتخار شو. آفرین ما شاء الله. بقیه این بچه ها حافظن. به حفظ بپرسین ازشون. السلام علیکم. मैं शेख حماد शागिर नजामत के साथ तस्वीर लेना चाहता हूँ. عکس میخواد بگیره باهات. نه گفت حامد دوست ندارم. تراك وش جاك مخبش. والليلة عندكم عيد بالمحفلية ومولد سيدنا الحسن نور عينيا. والليلة عندكم عيد بالمحفلية ومولد سيدنا الحسن نور عينيا. ويا زائر المصطفى سلم عليهم تسوى العمر كله شمت ايديهم. وحمزة يا ابو عمارة اسد عليهم. وابا الزهرة جدنا والمحفلية. والليلة عندكم عيد والمحفلية ومولد رسول الله نور عينيا.